السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير. رمضان مبارك سعيد. الوغ نبداو لا بروميير فراز. الوغ هنا الدرس ديال لا كونديسيون. لا كونديسيون هو الشرط. حنا اليوم غادي نشوفوا ادوات الشرط. الجمله التاليه: سي تو تريش tu auras un زيرو. الا غشيتي غيكون عندك واحد الصفر. داكوغ. الوغ هاد الجمله هادي حنايا غنحاولوا نخدموها بالطريقه التاليه. اول حاجه on doit essayer خصنا نقلبوا على لا فراز او بلوتو ليكسبرسيون دو لا كونديسيون، يعني اداه الشرط اللي مستعملين في هذه الجمله. غادي نشوفوا مزيان غنلقاو بانها كاينه هنايا، هي هادي سي. اذا سي هي اداه الشرط، المعنى ديالها هي اذا. داكوغ. اذا الجمله اللي فيها الشرط هي سي تو تريش. داكوغ. فوالا. الوغ هنايا عندنا الشرط ديالنا. بالنسبه للقاعده، هذا الدرس هذا ماشي بالضروره تفهم الجمل، نو. اللي مهم عندك كله كيتبازا على لا كونجيغيزون، حيت اليوم غنشوفوا مجموعه من لي طون اللي خصكم تضبطوهم، لانه هذا الدرس هذا الا ما ضبطوش هاد لي طون هادو كونوا على يقين بانكم ما تعرفوش ليه. الوغ باش نخرج دابا غنخرجوا القاعده ديالنا من هاد الجمله هادي. اول حاجه غادي نشوفوا لو فيرب اللي كيتبع سي اللي هو يا تريش، وغنشوف لو فيرب ديال لا دوزيام فراز اللي هو يا اورا، وغنشوف لو طون ديال كل واحد. اول حاجه غادي نكتب سي اللي عندي هنايا زائد نشوف تريش. تريش اش من طون؟ اذا تريش سي لو بريزون دو لانديكاتيف. لو بريزون دو لانديكاتيف، ما نكتبش بريزون دو لانديكاتيف كامله، نكتب غير بريزون. اذا و لو فيرب اللي كيتبع لو بريزون هنايا تريش هو اورا. اش من طون فاش مصرف؟ لو فيتور سامبل. اذا هنايا في هذه الجمله هذه عندنا سي بلس بريزون دو لانديكاتيف كيعطيني لو فيتور سامبل. ما معناها؟ يعني هاد القاعده هذه مثلا في الامتحان اشنو كيفاش طريقه الامتحان، كيفاش كيتحط هذا الامتحان؟ كيعطيكم يا اما لو فيرب ديال لا بروميير فراز اللي تابع للسي، يا اما تيكون بين قوسين ما مصرفش وكيعطيكم هذا مصرف. خاصك تشوف اش من طون عندك حتى الاخر، غنقول لكم الطريقه كيفاش. نمشيو دابا ناخذ نفس الجمله. داكو. ناخذ نفس الجمله ونعاود نطبقوا عليها دوطخ طون، وغادي نعاود عاوتاني نكتب سي tu as triché. D'accord? Tu as eu un زيرو. نفس الجمله ما بدلت ما فيها حتى شي حاجه. الوغ هنايا دائما ليكسبرسيون اللي استعملنا او اداه الشرط هي سي. لا فراز اللي تابع عليها هي سي tu as triché. داكوغ. لو فيرب اللي كيتبع سي هو اتريشي. ردوا البال، ماشي غير تريشي. علاش؟ كاين اللي كيمشي كيقلب كيلقى غير تريشي، ولكن الا جبتي غير تريشي بوحدها اش من طون هذا؟ ما كاينش شي طون في الاخر اللي فيه في الاخر او اكسون. اذا ملي كتلقى او اكسون سورتو بلو بروميير جروب عرف بان عندك هنا لو بارتيسيب، يعني غادي خصك تقلب على لوكسيليير، يعني ما كملتيش لو طون. ها هو لو طون اللي هو يا ا تريشي. نمشيو للجمله الثانيه غنلقاو بانه فيها tu as eu، وهنا غنخرج القاعده اللي عندنا وغادي نكتبوا سي بلس ماذا؟ شنو تابعه؟ لو فيرب اتريشي غير سي لو باسي كومبوزي، وغادي نكتب باسي كومبوزي. اذا ملي كتكون عندنا سي تابعه لو باسي كومبوزي اش كيتبعها؟ كيتبعها كذلك لو باسي كومبوزي. الوغ باسي كومبوزي. فوالا. الوغ هذا بالنسبه واحد القضيه خاصكم تردوا البال، راه ماشي بالضروره نبداو لكم لا فراز بسي تو تريش. ممكن نقلبوا الجمل، راه صحيحه نقدر نقول لك tu auras un زيرو سي تو تريش، ماشي بالضروره تكون هي البدايه. اذا ردوا البال، الا كانوا يعطوكم في الامتحان مثلا نقلبوها لكم ردوا البال، حنا غنوريكم كيفاش. شوفوا دابا نوتخ فراز دائما بسي. نتمنى انكم تكونوا كتكتبوا هادشي في دفتركم. دابا غادي نمشيو نوتخ فراز مع نفس الجمله، وغادي ندير ان اوتر طون. سي tu trichais tu aurais un زيرو. داكوغ. الوغ هنايا شنو عندنا؟ دائما حنا مع سي غناخذ هاد سي هادي، لا فراز اللي كتنتمي ليها سي هي هادي. داكوغ. وغنشوف لو فيرب اللي تابع هو تريشي، هو اللي تابع سي،
ونشوف لو فيرب ديال لا دوزيام فراز اللي هو يا اوغي، وغنخرج القاعده وغادي نقول سي بلس ماذا تريشي سي لامبارفي دو لانديكاتيف. انا غنكتب غير لامبارفي. علاش تنقول لكم بالضبط دو لانديكاتيف؟ حيت كاين لامبارفي دو سوبجونكتيف، داكشي باش كنحاول، ولكن هنا دابا انا غنقولها لكم شفويه وكما غنكتبهاش على حساب السبوره. سي بلس امبارفي اش كتعطيني؟ كتعطيني لو كونديسيونيل بريزون. هذا اوري سي لو كونديسيونيل بريزون. داكوغ؟ شنو هو لو كونديسيونيل بريزون؟ لو كونديسيونيل بريزون راه ساهل، كاين اللي كتخلعوا غير السميه. لو كونديسيونيل بريزون هو ماذا؟ هو خليط بين ار ديال فيتور زائد اي اس ديال لامبارفي. ماشي بالضبط تكون اي اس، ولكن تكون اي اس ولا اي تي ولا ديك اي او ان اس، يعني تيرمينازون ديال فيتور اللي هي ار مع تيرمينازون ديال لامبارفي كيعطيوني كونديسيونيل بريزون. هذا هو لو كونديسيونيل بريزون. صافي، راه ساهل بزاف بزاف. فوالا، نمشيو دابا نبقاو دائما مع نفس الجمله. غادي ندير si tu avais triché, tu aurais eu un 0. alors هنايا غتلاحظوا بانه دائما حنا باقيين مع سي. alors ها هي سي. الجمله اللي فيها سي هي سي tu avais triché. d'accord. le verbe ديال la phrase ديال سي اللي هو ماشي غير triché، avait triché. la deuxième phrase aurait eu، وغنخرجوا القاعده. alors سي بلس ماذا؟ من الوهله الاولى غيبان لكم بانه كاين هنايا افي لامبارفي. ملي كيكون عندك لامبارفي في لوكسيليير زائد لو بارتيسيب باسي كيعطيني واحد لو طون اللي ماشي لامبارفي، اللي هو اكثر من لامبارفي. سي لو بلو كو بارفي، لو بلو كو بارفي. الوغ شنو هو لو بلو كو بارفي؟ لو بلو كو بارفي واحد لو طون بعدا مركب كومبوزي كيتكون من جوج ديال الحوايج. كيتكون من لوكسيليير افوار صرفناه في لامبارفي زائد لو بارتيسيب باسي تاع لو فيرب اللي حنا مصرفين، بلس ماذا؟ بلس aurait eu. aurait شفناها قبيله هنايا. aurait هي لو كونديسيونيل بريزون. وي مزيان، ولكن تبع البارتيسيب باسي. اذا كونديسيونيل بريزون زائد لو بارتيسيب باسي كيعطيني كونديسيونيل باسي. alors c'est le conditionnel passé. alors القاعده اش كتقول؟ الا عندك سي بلس لو بلو كو بارفي، لو بلو كو بارفي كيعطينا معاه في الجمله الثانيه لو فيرب غيكون مصرف لو كونديسيونيل باسي. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش. مثلا نعطيك هذه الجمله كيفاش تيكون في الامتحان هذا الدرس هذا. si tu restes sage, d'accord, je te donner des bonbons. تيقول لك في الامتحان مثلا conjugue le verbe entre parenthèses au temps et au mode qui convient. شنو هو لو مود؟ واش لو مود كونديسيونيل ولا لو مود انديكاتيف ولا لو مود سوبجونكتيف؟ ولو طون واش بريزون واش فيوتور واش لامبارفي ايتترا. نتوما اش كديروا؟ اول حاجه كتقراو الجمله مزيان وكتشوفوا بعدا هذيك الجمله اش من اداه شرط تستعملوا فيها. ملي كتلقى بان كاينه سي، يعني كتحضر في دماغك القواعد كامله ملي شفتي دابا في الحصه القواعد. ملي غتشوف اش غدير؟ غتشوف لو فيرب اللي كيتبع سي اللي هو يا غاست، غتلقاه مصرف في اش من طون؟ لو بريزون دو لانديكاتيف. اذا القاعده حنا قبيله شفناها بريزون اش كيتبعوا لي فيتور. وغنصرف لو فيرب سميتو دوني او فيتور، يعني خصكم تكونوا ضابطين لا كونجوغاسيون. الا ما كنتوش ضابطينو راه ما غاديش تعرفوا ليه. وغادي نقولوا جو تو دونوري. غنصرف دوني على جو ماشي على تو، حيت تو ماشي برونون بيرسونيل. داكوغ، غنصرفها على هذا. وغادي ندير جو تو دونوري. جو دونوري نورمالمون شنو هو الاصل ديالها؟ جو دونوري ا توا. الوغ فما نكون داك الثقل قلنا جو تو دونوري، وغنقول جو تو دونغي، وغنستعمل فيها لو فيتور على فان غتكون فيها اي. داكوغ فوالا. ممكن يعطيك العكس، ممكن يقلبهم لك راه نتاب، ولكن اللي تيقلبوهم ليهم وفي الاخر تيخطئوا. نقدر انا نعطيك الجمله الثانيه نقول لك مثلا باتي
je t'achèterai un téléphone. Je t'achèterai un téléphone si tu travaillais bien. D'accord? Alors, تيقول لك صرف لو فيرب entre parenthèses en mode et au temps qui convient. انت اش كدير لنا؟ اول حاجه كتقلب على ليكسبرسيون ديال لا كونديسيون في هذه الجمله، كتلقاها هي رقم جوج ماشي كيف ما شتي هنايا، غتلقاها هي في الجمله الثانيه. ودائما القاعده ما كتبدلش. اشنو غدير دابا انت؟ غتشوفوا لا ايسي غتلقاو بان لو فيرب ما مصرفش، ترافايي في لافينيتيف. اذا شنو خصني نمشي ندير انايا؟ غنمشي لا فراز الاولانيه اللي هي اصلا دائما كتكون هي رقم جوج، نشوف لو فيرب اللي فيها غنلقى بانه سو لو فيوتور. ملي غنلقى لو فيوتور عندي في الدرس ديالي شفت سي وحده اللي فيها لو فيوتور. لو فيوتور دائما كيتبعوا لو بريزون، وغنمشي نكتب هنايا لو بريزون وغادي نقول سي تو ترافاي وغادي ندير ES. D'accord? Je t'achèterai un téléphone si tu travailles bien. Ça va? نشوفوا دابا d'autres phrases, d'autres expressions اللي ما فيهمش هذا المشكل هذا، ولكن شويه لو طون ديالهم ماشي هو هذا فيه بزاف ديال لي طون. غنشوفوا وحده اخرين. هذا غير مثال باش تعرفوا كيفاش كيتعاملوا مع سي في امتحان الجهوي او امتحان في القسم، ماشي بالضروره تكون غير هي، راه كاين دوطخ اكسبرسيون. نشوفوا مثلا الجمله الثانيه او كا او مثلا au cas où tu passerais au marché, achète-moi maintenant 1 kilo de tomates. D'accord? Au cas où tu passerais au marché, achète-moi 1 kilo de tomates. Alors ici, لاحظتوا بان الجمله ما فيهاش سي اللي كنا شفنا، ولكن فيها اون اوتر اكسبرسيون، يعني عباره اخرى اللي عندها علاقه كذلك بلا كونديسيون اللي هي او كاو. او كاو المعنى ديالها هي في حاله والجمله اللي فيها هاد الجمله تاع الشرط اداه الشرط هي او كاو tu passerais au marché، يعني في حاله الا مشيتي للمارشي شري لي 1 كيلو ديال المطيشه. الو ايسي ما غنديروش بحال كيف ما شفنا في سي غنقلبوا لو طون ديال لا بروميير فراز لا دوزيام فراز، نو غنشوفوا فقط لو طون اللي كيتبع هاد ليكسبرسيون اللي هي او كاو، غنشوفوا لو فيرب فقط ديال هادي اللي هو باسوري. باسوري اش من طون هنايا سي لو كونديسيونيل بريزون. اذا شنو غنديروا؟ او كاو ماشي غير هي دون لو كاو نفسها غير كتبدل لا بريبوزيسيون pour le cas où dans l'hypothèse où هادو كاملهم وقت ما شفتوهم في اي جمله عطاوها لكم مثلا في الامتحان كيتبعهم لو كونديسيونيل بريزون بالضبط. لو كونديسيونيل بريزون يعني مثلا يعطاكم لو فيرب اللي كيتبع بين او كاو بين قوسين يعني في الانفينيتيف صرفوه في لو كونديسيونيل بريزون. اذا شنو خصكم هنا ديروا؟ خصكم تضبطوا هاد لو طون ماشي غير هو كاع لي طون كاملهم اللي شفنا. دابا غنشوفوا دوطخ اكسبرسيون تا هما عندهم ان اوتر طون. كما قلت لكم هاد الدرس من الاول كله كيتبازا على لا كونجوغاسيون. فوالا نشوفوا مثلا je te laisserai sortir à condition que tu finisses tes devoirs. المعنى ديال الجمله هي غادي نخليك تخرج بشرط انك تكمل التمارين ديالك. اذا بانت لكم بانه
الجمله ليكسبرسيون اللي استعملنا ديال لا كونديسيون هنايا راه باينه غير من العنوان هي ا كونديسيون كو. الوغ ليكسبرسيون اللي عندنا ديال الشرط هي ا كونديسيون كو، يعني معنى نتاعها بشرط. هذه هي ليكسبرسيون. والجمله اللي كتبع هاد ليكسبرسيون هي ا كونديسيون كو tu finisses tes devoirs. وغندير نفس الطريقه اللي درنا مع اوكاو، ما غنقلبوش على لو فيرب ديال لا فراز هادي وهادي، نو، فقط غنشوف لو فيرب اللي كيتبع ا كونديسيون كو اللي هو فينيس، وغنشوف سي لو طون اللي عندنا هنايا ديجا كنت خدمت معكم في سميتو سي لو سوبجونكتيف، ما نقولش بريزون لا باسي على حساب شنو نحطو لكم، سي لو سوبجونكتيف. فوالا اذا اش بان لكم هنايا ا كونديسيون كو كيتبعها لو سوبجونكتيف، ماشي غير هي. نعطيكم دوطخ اكسبرسيون كاينه ا كونديسيون كو pourvu ولا ا موان كو، ما عنديش المهم ا موان كو. ردوا البال هذه الله يخليكم، ا موان كو ردوا لها البال حيت ديجا شفتوها نتوما بلا كومباريزون، ديجا شفتوها بلا كومباريزون، شفتو غير موان كو في لا كومباريزون. الوغ ا ما كانش، دابا ملي كاينه ا ما بقاش لا كومباريزون، سي لا كونديسيون ا موان كو pourvu que pour peu que هادو الا شفتوهم كيتبعوهم بلس لو سوبجونكتيف، هادو بلس لو سوبجونكتيف. جيسبر انكم تكونوا حاولتوا شويه وفهمتوا. الوغ ردوا البال لهاد المسائل هادو، راه كل طريقه او كل طرف من هاد الدرس هذا الا وعنده لو طون اللي خاص به. نتمنى تكونوا على خير يا ربي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا شويه الدرس. نتلاقاو في حصه اخرى مع درس جديد.